في عصر السرعة التكنولوجيا المتطورة خلت الأيام تمر بدون ما ننتبه. حبيت أحط بصمة بحياتي وشارك معكم أحلام حققتها خطوة بخطوة لين وصلت بطموحي. أنت تقدر، كلنا نقدر نحقق اللي نحلم فيه بهمتنا العالية. همتنا همة جبال طويل. هلا بالحلوين. حبدأ معكم رحلات ومغامرات كثيرة. التجربة الحالية حتكون تجربة كان يسوونها آبائنا وأجدادنا كل يوم، يمشون من مكان إلى الآخر، لكن أنا حمشي إن شاء الله من الرياض إلى المجمع على رجليني 5 أيام، مسافة 200 كيلو، تقريبا 260 ألف خطوة. حشيل فيها شنطة اللي يمكن تعبني 30 كيلو، فيها خيمة النوم، فيها الأكل، شربي، ملابسي، كل شيء فيها. بمشي وأتوكل على الله. بتواجهني صعوبات بتعلم منها، خلونا نشوف سوا. تجهيز تايم، عاد بنجهز واشوف شاخذ وش ما اخذ. هذا بحطه في الزباقز اللي هنا، اخذ لي شويه شاهي. بعبي بنزين بس عشان اخذه معي، واقيس الشنطه في المحطه نجيب الوزن كم. ريحت هالشنطة. قيس امسك. يعني تقريبا 27. طبعا الجوال يقول لك 23 دقيقة عشان توصل المدينة. هذا اليوم حلو، مرة حلو. أنا لسه ما بديت وش صار الموقف تو؟ بوري كل العالم قدر بواري. مشكلة. Now we're starting. إن شاء الله بداية الرحلة هذه إلى بن باز. داير طريقي. توني بعد الحمد لله. يلا متحمس. يوم أطلع من الرياض خطتي إني ساعة أمشي 4 كيلو، والحمد لله هذا الشيء سويته. في أول ساعة طبعا تعرف الواحد نشاط أول ساعة وكذا، إنه سويت زي كذا. صورني شاهر. أنا أقول لك 6 ساعات. لا ما 6. ها ملهم؟ والله جوجل يقوله. أنا جاي في ساعتين تحت طريقهم. ما شاء الله عليك. الإنسان يمشي كم؟ 5 دقائق الكيلو. 5 دقائق الكيلو. أتحداك. وين الكيلو؟ ماشي؟ ماشي؟ أي. أنا أعطيك 100 ريال الحين. الكيلو من وين؟ ماشي، أنا أعطيك 100 ريال الحين. لا 3. 5 دقيقة يا رجل، أخاف الله. ركض 5 دقائق. ركض 5 دقائق. احترت الحين. وين نروح؟ سيارات ما تسوي الا كذا. مدير روح يمين. 5 minutes break. اول بريك لي مويه بعد ساعة. غدا مهم يكون شيء مرة خفيف عشان على طول، ولا اصلا تريح 10 دقائق بعد ولا شيء. off you go. احتر الجو مرة احتر. اصل بس نص كم حتى اكبر دليل الذبانة اللي تو. طبعا نقاط تفتيش والاشياء ذي ما يصلح التصوير دائما. طبعا التفتيش انا مشيت في اللاين، فعلا جاء ناداني العسكري قال لي تعال. رحت عنده قال انت الرحالة. قلت ايه على وين؟ اعطيت الخطة حقتي. الله يوفقك مدري وشو، تبين اطلع معك سيارة؟ يقول لي مدري ايش. بيض الله وجهك كفو ما له داعي. مرة كتوفي شادة، واضح انها حتكون نوم الليلة. امامي تحويله. يا الله وين اروح؟ اوكي اصابة ملاعب. فيرست داي. ابي مويه. وقف لي. شكرا يا حبيبي. عشان حر صراحة، وذي الشجرة حلوة ما شاء الله فيها ظل. بريك هنا. طبعا الحين بشوف شلون، والله ما ادري ايش صار. بس والله طولت لين اعرف له. انا جايب صوص للاسف، شايفين تعبى المنطقة صراحة. وظل تركيا ولا احلى. الصوص
يعني حسيت خربان حتى ريحته ما كان قرار سليم اني اجيب صوص. طب انا اروح انا. طبعا الطريق مغلق وانا ما معي شاحن جوال، بس ما معي شيء، ما معي ولا شبكة ولا شيء. انا لو اوقف على شنطتي ونقول كذا سحب علي. شوف والله شكلي مرتب. نجرب هذا، اركب بالحوض والله ما عندي مشكلة. جاتنا الفزعة الله يسعدك. رجال حطني هنا ما قصر، لو ترك لي حطب والله بعد قال جلسة ما فيها سمر مي بجلسة، الله يوفقه. صار لي ساعة أو شيء ماني قادر أحرك من هنا. صليت العصر خلاص ما أشوف. الشنطة مستيك إنها ثقيلة خلتني سلو داون. الغلطة الثانية البلسترز اللي جتني، فأنا نسيت الشاحن حق الجوال فما قدرت أكمل الطريق المغلق. ما حبيت أغامر صراحة، ما معي جوال ما معي شيء، ما فيني طاقة ولا معي موية. إن شاء الله اللي يطبخ عليها بعد شوي. أنا أطبخ فول، زبط خبزي، خميرة، فول. طبعا نشوف وين بنروح. إلى الحسي. اوكي اوف وي جو. بسم الله. السلام عليكم، كيف حالك حبيبي؟ طبعا توني بادئ اليوم المشي 9 ساعات اليوم، ثاني يوم اكثر طبعا من اليوم الاول طبيعي. بعدين عندي رجلي تفخه البلسترز مره، لكن خلينا نشوف ايش يصير معنا اليوم. الكيلو خذ مني 24 دقيقة. 5 دقائق. الانسان يمشي كم؟ 5 دقائق الكيلو. 5 دقائق الكيلو، اتحداك. شايفين جماعة الخير شلون السما صافية ما شاء الله. شيء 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 شيء. سباق يلا. صار لي ساعة ونص ما ادري عن الموية، ماني قاعد اشوف اي محطة ولا اي شيء. ما عندي الا لتر واحد فقط من الموية. امس انقطعت وانقذني والله واحد في الطريق، هو من نفسه والله انا ما سألت، الله يوفقه. محطة موية، عبي فل. عبي فل، فكه كذا امسك. انتبه في بنزين، شم. بعد البنزين لازم واحد ايش؟ شيل العدة. كم بنزين فلوس؟ ريال. لا 34 هلا. تعبيت المويه اخيرا الحمد لله. انقطاع البلسترز، ألم البلسترز بعد ما تفقست. اوكي من الساعة 6:30 الصباح وانا امشي ما في بريك. الحين الساعة 1:30 الظهر. ابي بس اقعد مكان اقعد اكل. اول شيء اسويه هذا لازم نطلعهم. ثاني يوم ضبط قهوتي شربتها، بصلي العصر. امان الله، شكرا ملهم. ابي شاحن كلش مقفل، هذا الحسي ما فيها اي شيء. كم مطعم بخاري مقفل بعد. السلام عليكم، في شاحن ايفون انقذنا. في بهارات جادة. بيض الله وجهك والله يا وحش. ما سوينا شيء. الله يسعدك، شوف ما قصر الوحش. انا بنام هنا الليله ان شاء الله. عدتي طبخي وكلش. اليوم الثالث، لا والله اليوم الثاني والله، بس متعته وطوله صعب كان. صار ابس صار داونز كثيره. طبعا عندي الم هنا، بلسترز وريتكم اياه قبل كذا كل رجليني
غير اللي وريتكم اياه زادت عليها. صراحة كان صعب.